السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه الكرام. خوتي خواتاتي، اليوم غادي نحضروا واحد السيرو في البيت، سيرو اللي زوين للصغار والكبار، السيرو ديال الكحة وديال إخراج البلغم. هذا السيرو اللي كيتباع في الصيدليات غالي، وحنا غادي نحضروه غير في البيت. كما كتشوفوا حنا هذا موسم البرد اللي كيكثروا فيها بزاف نزلات ديال البرد، السخانه والكحه، الانسان ما كيقدرش يخرج داكشي اللي عنده في الصدر ديالو. ولكن اليوم غادي ندير لكم هذا السيرو اللي واعر وخطير زوين بزاف بزاف، يعني مجرب وتما مجرب، ويعني الناس جربوه وعطى النتيجه. وكاين واحد اختي هي جربته لبنتها وعطى نتيجه، وانا اليوم غنعطيه لكم بهذا اللفت. كما كتشوفوا ها هي اللفت راه موجوده في السوق، يعني اي دوله فيها اللفت، واللفت راه معروفه. قراو دخلوا لجوجل وقراو عليها وتشوفوا المنافع ديالها، ديال الميكروبات، ديال الفيروسات، ديال خصوصا هذا الوقت هذا اللي حنا على في هذا الموسم هذا. غادي نشدوا هذه اللفت هذه وغادي نقيوها، ما نقيوهاش كلها، غير شويه، نحيدوا لها غير بحال مثلا هذا الشعر هذا كما كتشوفوا. نحيدوا، انا بقدر المستطاع ديالكم، بغيتو شي لفته كبيره ديروها، بغيتو صغيره ديروها. كما كتشوفوا راه حتى هاد القشره ديالها راه جد مهمه بزاف. انا غادي نحكها غادي تشوفوا، تبعوا معايا ايطاب بار ايطاب وما تمشيو فين. راه زوينه اللي عند الوليدات الصغار، الناس الكبار، زوينه بزاف. كما كتشوفوا انا كنقي، واللفت موجوده في السوق، وعلاش لا؟ لا ما نشريو السيرو، ها السيرو ساهل ماهل، يعني على غير يديكم وما تعكزوش، وليداتكم فيهم الرواح، هما السخانه، وخصوصا هذه الايام هذا المرض اللي كاين دابا، الانسان يحاول يحاربه. كما كتشوفوا انا هاني نقيتها وغادي نحكم. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، هاني حكيت هذاك اللفت، حكيتها. دابا غادي نديرها هنايا في الزلافه هذه، تبعوا معايا مرحله بمرحله باش تشوفوا شنو غادي ندير. ها هي كما كتشوفوا هاني درتها هنايا. من بعد غادي ندردروا عليها شويه السنيده او السكر حبيبات. ها هو السكر حبيبات عندنا، وغادي ندردروا عليه هكا غير شويه، وغادي نرقدوها لمده ساعتين حتى كتطلق داك الماء ديالها. هانتوما غادي تخلطوا هذاك السكر حبيبات ولا السنيده، تخليوه هكا وهي الراس غادي كتطلق، هي راه كتطلق الماء. حاولوا العيالات عطيو هاد اللفت لوليداتكم، حتى في الكسكسو المغربي يكون زوينه، لانه هو سخون. هاد اللفت كيكون سخون زوين، كاع الميكروبات والفيروسات اللي كنتلقاوها في هاد شهر البرد. يعني كما شفتوا انا غادي نخليها هكا ونغطيها لمده ساعتين، وعاد نرجع لكم ان شاء الله، وغادي تشوفوا النتيجه النهائيه ديال هذا السيرو اللي زوين كما قلت لكم، اللي زوين بزاف للدراري الصغار وكبار، خصوصا الدراري الصغار، لان الدراري مساكن كيمشيو يقراو كيضربهم البرد، كتجيهم السخانه، كتجيهم مع ديك السخانه راه ما كيجيش غير كحه، وكتجيهم حتى بحال هاد الامراض اللي كاينه دابا. الحمد لله والشكر لله ربي عطانا هاد النعمه هذه، علاش اللي ما نستغلوهاش في هاد الظروف هذه وناكلوها وناكلها لوليداتنا ان شاء الله. كما قلت لكم خوتي خواتاتي، غادي نخلي واحد ساعتين ان شاء الله، ومن بعد تشوفوا معايا النتيجه النهائيه باذن الله. خوتي خواتاتي، بعد ما تخمرت لمده ساعتين كما كتشوفوا هانتوما، دابا غادي نصفيوها الصفايه ديالنا. هانتوما فيها الماء، هذا هو السيرو ديالنا، وغنصفيوها دابا شويه بشويه. نبقاو ناخذ شويه بشويه نصفيو هذا اللفت تنتحصروا. هانتوما شوفوا، وما حلوه، ما يعني ما حاره، يعني مره، يعني اللفت كتكون شويه مره، ولكن من درنا فيها هذيك سكر حبيبات راه كتكون حلوه. كما كتشوفوها حنا كنعصرها ونحيد هذا هو صالح الانسان اللي بغى ياكلو راه غياكلو. كما كتشوفوا هانتوما، شوفوا الماء ديالها، خارجه الماء ديالها تبارك الله،
السيرو عجيب، كاين فيه حتى حاجه، ما كاين فيه لا مواد كيماويه لا حتى شي حاجه. ها نتوما ونعصروا شويه بشويه. بعد ما غادي نكملوا غادي نديروا في قرعه زجاجيه، قرعه ديال الزجاج، ونعطيو لوليداتنا ولا حتى حنا الناس الكبار 3 المرات في النهار، معلقه في الصباح في الغداء وفي العشاء. وتشوفوا الكحه واش غادي تبقى ما غتبقاش، وكاع داك البلغم اللي عندنا لداخل اللي عندنا في الجوف ديالنا كله غادي يخرج، ما غتبقى حتى حاجه. اللي غنصحكم به هذا لعمل يوم واحد فقط صافي. منين تكملوا النهار كامل بهذا رجعوا ثاني، منين رجعوا ديروا يعني الا ما تحيدش منهم بحال اليوم تحيدش داك الكحه وداك الشيء، عاودوا اليوم الثاني، وعاودوا لمده 3 ايام كاع، لان حنا جربنا غير مده نهار كيخرج كل شيء. هذا كيخرج لك كاع داكشي اللي عندك لداخل، سبحان الله، كاع دوك الميكروبات كيخرجوا، الكحه ما كتبقاش، سبحان الله. وهذا الوصفه لعمل يوم واحد فقط، غد لي عاودوها. هانتوما انا كملت، بعد غادي نوريكم. هانتوما شوفوا، هانتو السيرو ديالنا غادي نديرو في واحد القرعه ونخليوه هنا كما قلت لكم. غناخذوا معلقه في الصباح، معلقه في الغداء، معلقه في العشاء. وحرصوا على هاد الوصفه هذه على الاقل لمده 3 ايام. وخذوا غير لفته، الا كانت اللفت كبير خذوا غير وحده، الا كان صغير ديروا 2 لفتات وحكوهم بالحكاكي كما درت انا. تبعوا هاد الخطوات اللي درت انايا، ودردروا عليهم شويه السنيده ولا السكر حبيبات ولا حتى السكر كلاصي يكون عندكم نقي، شي حاجه اللي نقيه، ودردروه خليوه خمروه. من بعد بقاو تصفيوه وديروا هذا بهذا. غادي نديرو هنا في قرعه ونشربوا انا نيت، شربوا ولادي. وديك اللي كيكون بحال ملي كتكوني تكحي وكيكون ديك الترحريح ديك راه ما كتبقاش، هي اخراج البلغم، كيخرج داك الشيء كاع، داك الميكروب كيخرج من الصدر ما كيبقاش. ولكن السيرو فعال مجرب، راه قلت لكم حنا جربناه في العائله ما كيبقاش فيكم. خلينا داك السيرو ديال الفرماسيان، انا ما كنقولكمش حنا الطب كنحترموه، ولكن هذه فعاله احسن من السيرو راه كديريه لمده 15 يوم انت باقي كتكحي. اما هذه لمده 3 ايام ما كيبقاش فيك لا كحه لا والو، حتى السخانه الا كانت راكبه السخانه كتحيد. سبحان الله. هذا اللفت انتم قراو عليه وتشوفوا، راه لدرجه انهم على ما سمعت كيقول كيديروا به البيليسيلين، يعني ديك الشوكه اللي كندكو. وفعلا لانه طبيعي، هاد الحاجه راه طبيعيه دايرينها حنايا، ماشي شي حاجه اللي فيها زدنا فيها شي حاجه ديال الكيماوي ولا شي حاجه والو، عادي طبيعي. كاين اللي غادي يقول لك علاش درتي السنيده ولا العسل، كاين اللي بغى يدير العسل يدير العسل، ولكن المجربه هي السنيده. حيت علاش؟ لان اللفت شويه مر، اللفت مره باش يحسوا الوليدات الصغار بديك شويه د الحلاوه باش ما تضرهم. ما غادي يدير لك معلقه في فمو ما يبغيش. اما ملي كديري السنيده ولا السكر حبيبات مزيانه لهم. وهذا الكلام هذا راه ما كنقولوش انا، كلام عن الدكتور ديال التغذيه هو اللي كيقولها، ماشي انا اللي قلت هذا الشيء. ولكن بعد ما جربنا حنا في العائله عطى نتيجه الحمد لله والشكر لله. جربوا هاد الوصفه هذه، ان شاء الله يكون خير. وبارطاجيو الفيديو لتعم الفائده، وما تنسونيش باللايكات ديالكم وتفعيل الجرس باش يجيكم كل جديد. اللي مازال ما دارت ابوني ولا مازال دار ابوني دخلوا شجعوني، الله يعطيكم الخير. والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.